سقطت ظهر اليوم الخميس طائرة صغيرة بالقرب من سوق المتلاشيات لافيراي وشركة الإسمنت في جماعة الخدادس بمدينة القنيطرة، مخلفة وفاة شخصين. وقد انطلقت الطائرة قبل سقوطها من نادي التدريب للطيران بسلا، وكان على متنها المدرب وشاب مهندس كان بصدد الاستفادة من حصة تدريبية للطيران. وكانت الطائرة قد انطلقت من سلا إلى فاس، وأثناء رجوعها وقع عطب أسفر عن سقوطها ومقتل الراكبين. وتجري الآن فرقة درك تحقيقا بعد أن تم تطويق المكان برجال أمن وحضور عامل إقليم لعين المكان.